مشاهدي متتبعي قناه شوف تيفي، السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. حنا الان كنتواجدوا في واحه فينت اللي هي من الواحات السياحيه واللي كتستقبل سياح كبار، لا من اوروبا لا من المغرب، لكن كما كتعرفوا مع الجائحه كلشي مشى، كلشي الناس تكرفصوا. استضفتنا واحد السيده اللي هي ناديه، شابه من هاد الواحه هذه اللي تبارك الله عليها بدعات وصوبات. دارت مشروع صغير باش تعيش به، اللي هو صوبات لي طونط من الطبيعه، صوبات بيوتها من الطبيعه، وكل شيء من ايديها هي. لانه انتم كتعرفوا الناس في النواحي هنا ديال الجنوب الشرقي الناس باقي محافظين، وعيب البنت تخدم، وعيب البنت تمشي تخرج على الدوار ديالهم تمشي تقرا، لكن هي كافحات وحاربات ووصلت. السلام عليكم ناديه. وعليكم السلام. انا من الدوار ديال فينت تاع حربيلت، ولكن مع سميتو ملي جا النصراني درنا هذا المشروع هذا، والحمد لله دابا راه خدمت دابا كندوز فيه الضو، كندوز فيه الماء، كلشي كنعرفو. انت وليتي كتخدمي الضو؟ كلشي كنديرو انا اللي كلشي درتو. شوفوا البلوزه ناديه لابسه البلوزه وكلشي تعلمته من النصارى اللي كيجيو عندنا بحال هكا، كيجلسوا 15 يوم هكا كنتعلم منهم لا بلومبيي الكتريسيتي. ودابا مع ميشيل حتى درنا لاتوليي وكنخدم فيه لي سكولتور، وكنخدم دي فوا لاغريكولتور حيت عندنا 400 شجره حتى هي. ودابا كلشي هادشي راه بنيناه بالحجار، كلشي ناتوريل. و كنجيبوا لا تريسيان، لا كلشي كنخدمو انايا بيديا، حتى الفلاحه انا اللي كنخدمها بيديا، وكنخدم لاتوليو وكلشي كنخدمو. راه غادي تشوفوا دابا معايا كلشي الخدمه ديالي. وانا كنقول البنات خاصهم غير يتحركوا، حيت ما حتى شي حاجه ماشي عيب، وغير بنادم خاصو غير يخدم باش يوصل. راه انا داكشي اللي درت، انا بنت الدوار، ودابا راه تعلمت الفرنسي من ميشيل، تعلمت. لقيتي انتقادات من الدوار من البنات؟ لقيت في الاول، ولكن داكشي كامل دازو دابا. فاش شافوني البنات كنسوق، دوزت البيرمي ديالي، انا الوحيده اللي كنسوق في فينت، في 5 دواور ديال فينت هي انا الوحيده اللي كتهضر بالفرنسي هي انا. ودرت دابا درت البنات دابا بغاو حتى هما يوصلوا. راه كاينين دابا البنات اللي كيقولوا لي مزيان ناديه داكشي اللي درتي، كلشي فرحان. وفرزازات الا مشيت الناس زعما كيشجعوني، كلشي كيشجعني الحمد لله، ما كاينش زعما حتى شي حاجه خايبه. الناس كيقولوا مزيان داكشي اللي درتي يا ناديه. يعني اللي باغي يوصل غيوصل، اللي اللي بغى يوصل راه غادي يوصل، ماشي زعما القرايه، راه ماشي بالقرايه، غير بالكوراج. الله يسهل. دخل باش تشوفوا لاتوليي فين كنخدم. ها هو لاتوليي، هذه هي البلاصه اللي كندير فيها لي بروتوتيب، كنقطعوا فيها لي بروتوتيب. ها هو ميشيل نيت، حيت هو اللي كيقطع ليا لي بروتوتيب هنا، وكيقاد ليا كلشي. ها هما المواكن باش كنقطعوا، باش كنقادو، عاد كيدوزهم ليا انايا لداك ديك البلاصه فاش كندير انايا عاد ثاني الصباغه لي بروتوتيب وداكشي. خلاص غادي نمشيو دابا نشوفوا ديك البلاصه. يلا هو دابا العود اللي كتخدمي به اختي ناديه، ما كتشريوش العود؟ لا ما كتشريوش، لا ما كنشريوش داكشي اللي داكشي اللي كيخليو لينا الناس بحال لي فيلم اللي الا جا شي فيلم لهنايا الفينت كنهزو داك سميتو، وكنقادو به لي بروتوتيب، كنقادو به الطبالي، كنقادو به كلشي. وانتم كتشوفوا ها هما لي مول. هذا لو مول هذا راه درتو بسميتو، درتو بالقبس، ولكن كنمشي عند الدراري حيت فورزازات دوك الدراري اللي كيديروا لا فيدونش لي فواتور، راه تما فين كنجيب هاد الزيت هادي، حيت هي اللي كندير. عاد كنعمر بالسيما، ولكن ما كنعمرش كلشي، كنعمر. هذا غير لومول. هذا غادي تشوفوا دابا راه كندير لي تيغاج هنا، وغادي تشوفوا لي بياس في برا. يلا باش تشوفوا الاخرين. ها هما الاخرين كاملين. ها هو واحد لاقل خدمتو نيت، هذا ليغل حيت البلاصه سميتها بيفواك دي زيغل، وكنقاد دابا ليغل. ها هو درت ليه المول ديالو بالكابس في التحت. ها هو دابا خاصني غير نكمل ليه هنا نسد عليه، عاد غادي نحيد داك المول ونحيد هذا باش نعمرو في الداخل ونخرج بحال هذا بالسيما. هسه كنخدم بالسيما وسميتو والرمله. هانتوما هادشي كان حتى شي حاجه ما تضيع.
حتى حاجه شي الانسان اللي حاجة. باغي يبدع، الانسان اللي باغي إلا يدير بغى ما عرفت اشنو، آه. راه كاين كلشي في الطبيعه. كلشي كاين في الطبيعه، تكون عنده واحد غير الفكرة. غير الفكره. غير بنادم، حتى الشجاعه، بنادم يتشجع براسو، ولكن ماشي تكون واختي ناديه، ولكن تكون تكون يكون الانسان كيبدع ويكون عنده فكره، ولكن خصو حتى التمويل، خاص اللي يمولو. هي بحال كيما انت كيما دابا صح. قلتي كتجيبي العواد من الطبيعه وتجيبي باش كتصاوبي الحاجه، ولكن لقيتي هذا السيد هي هذا عاوتاني لقيت ماشي مولك. بحال الكبس، هو اللي كيشري ليا الكبس باش كندير لي مول، هو اللي كيشري ليا السيما باش ندير لي تيغاج ديال لي سكولتور. لو كان ماشي هو عاوتاني راه بصح خاص ضروري شي واحد، ضروري يكون شي واحد ديال لي بياس. هانتوما غادي تشوفوا معايا الخدمه ديالي، راه بحال هادو دابا اللي كنخرج، بحال هادو اللي كندير درتهم دابا بسميتو بالخشب، لي بروتوتيب بالخشب. هادو خشب هادو خشب هادو عاد هادو فيزان ولا شنو؟ هادو فيزان. فيزان هادو فيزان كنديرهم بالخشب لي بروتوتيب. عاد دابا كنحيد، علاش درتهم مرسوات؟ حيت باش ندير القالب. القلب راه هما القلبات ديالهم. نادي اختي هادو كتصاوبوهم اشنو؟ كتبيعي بحال دوك الناس ولا كتصاوبيهم هكا تحطوهم هكا كديكور هنا عندكم؟ لا دابا انايا غير كنصايبهم وكنحطهم في برا باش الناس اللي بغى شي حاجه ولا يشريها. حيت يلاه بديت دابا كنديرهم، كنخرجهم، كندير لي تيغاج وكنديرهم في برا. مزيان اختي، بالتوفيق نتمنوا لك كل خير ان شاء الله يرحمك. درت لهم لي تيغاج وغادي تشوفوا لي بياس ديالهم في برا، راه هادو مقادين صافي. هادو راه درت لهم لي مول، داكشي علاش قاعد تسقط فيهم شويه د الكبس هكا. وها هما الخدمه ديالي، ها هما الفيزان وها هما لي فونتيا حتى هما راه كنديرهم. La montagne, et donc il a fallu commencer à faire les terrassements. Et pour éviter tout impact carbone, nous avons tout bâti à la main, avec brouettes, pelles, pioches, seaux, y compris les constructions comme celle-ci ou toutes les terrasses. Comme ça, nous n'avons aucun impact carbone pendant la construction. Ensuite, nous avons développé deux types d'écologes, une avec des tentes traditionnelles, une autre avec des bâtiments qui sont des petites suites, mais également très traditionnelles. Et maintenant, nous allons développer les deux autres parties. Nous avons commencé à développer les deux autres parties qui sont importantes. La permaculture en zone aride, ce qui est beaucoup plus compliqué qu'une permaculture traditionnelle où vous manquez pas d'eau. En France, c'est facile à le faire, par exemple, parce qu'il pleut 300 jours par an. Mais ici, il a fallu s'adapter et montrer qu'on peut également développer un certain nombre de variétés telles que l'arganier, parce que je veux aussi qu'on démontre aux Marocains que ils ont des idées préconçues sur beaucoup de choses et qui sont fausses. On peut tout faire avec de la volonté. Et donc nous avons réalisé une plantation d'arganier qui fonctionne très bien, vous verrez tout à l'heure. Nous avons également planté des moringas, qui sont des arbres exceptionnels. Et là, nous allons développer deux plantes médicinales très très importantes. L'artémisia, dont on a beaucoup parlé ces derniers temps avec le Covid, et l'astragale. Donc, et enfin, le troisième volet, qui est un volet très particulier, puisque c'est la sculpture monumentale, car l'esthétisme, l'art, la culture, et comme je le dis toujours, est aussi importante que l'alimentation. Donc un être humain ne peut se développer qu'en mangeant correctement et qu'en vivant au milieu de belles choses et de choses esthétiques. Donc voilà les trois pôles que nous développons actuellement. Et nous avons transformé toute cette petite vallée en un petit paradis. Nous sommes totalement autonomes au niveau de l'énergie sur panneaux photovoltaïques et nous sommes également autonomes au niveau de l'approvisionnement en eau grâce également à l'énergie solaire qui nous permet d'alimenter notre propre château d'eau qui, par gravitation, nous donne l'eau nécessaire.
Voilà, et c'est pour ça également que dans le cadre artistique de l'endroit, j'ai voulu construire un amphithéâtre. Un amphithéâtre qui plaît beaucoup d'ailleurs à énormément de gens, y compris le secteur cinématographique, puisque nous avons déjà eu un très gros film qui a été tourné ici, King Tut. Voilà, et maintenant nous allons développer tous ces projets et nous allons essayer de développer également un projet de transmission du savoir pour les jeunes de la région. Car la région de Ouarzazate est une région qui est un véritable Eldorado. Et personne ne s'en est encore rendu compte. La ville est éteinte, alors que cet endroit est fantastique pour l'avenir.